ألا بذكر الله تطمئن القلوب. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. تاعي هذا بألف خير. نحب نشكر كل وحدة دارت لي اشتراك و abonné، نقولها ربي يفرحك كما جبرتو بخاطري، ربي يجبر بخاطركم ان شاء الله. كل واحد كفاه يقول له القديد ولا اللحم مشرح، خدمنا يديروهم لجدودنا من اللحم تاع العيد تاع الكبير، ويشرحوا ويخلعوا ويديروا له الملح ويخليوه في الشمس حتى يشيح مليح خلاص. الحمر هو ثاني شرحته وملحته وخليته يشيح في الشمس وخبيته مع الخليل سخون. وهنا البنات درت له الماء سخون باه يتنحلوا الملح هذاك، ونغسلو قدام من مرة ونستعملوا البنات نطيب به العيش، نستعملوه مع العيش يكون حار وسخون بنات مليح باش تنحلوا هذاك الملح اللي فيه. وهنا البنات بعد ما غسلته ووجدت كلش، مع زدت معاه طرف تاع الدجاج والحمص مشمخ، فول شمخته عاودت نقيته ونحيته القشور اللي الفوق. كيعود بالخليعه البنات نحب نستعمله بالحمص والفول. وهنايا البنات قليته ومرقته، وبصح ما زدتش الملح خاطر ممكن يجيني مالح بزاف يبقى فيه الملوحيه ذيك حتى نذوق ونزيد له الملح. وهنا البنات زدت له الحار، لازم احنا ناكلوه لازم يكون حار. في دار راجلي هنا ما نديرش البنات الحار بزاف، لكن في دار والديا كون ما تكونش حاجة البنات حارة تقتل ما ياكلوهاش. وهنايا البنات بعد ما طاب وحطيته، حطيت باش نتعشاو، هاني قاعدة نفرغ فيه. رجا ربي يبارك البنات، كفي ويوفي. وهنايا وجدته باه نحطه فوق الطابله ونتعشاو. بصح البنات والله لا كتب تعشيناه، جا راجلي عيطولو صحابو رايحين يخدموا، قال لي كاش عشا زايد، قلت له خرجوا هكا بعد. ولي بقى في حنايا لولاتي اللي بقى في البرمة، والله البنات كفانا بقى هذاك. بلاتي صغار البنات ما يحبوش ياكلوا الحوايج كيما هذو، كي يروحوا من المدرسة يا يشربوا حليب يا كسره بالفرماج يا اي حاجة الوقت هذاك ياكلوه، كي يوصل العشاء ما يحبوش ياكلوا بزاف. وهذا هو البنات في هذا البرد البنات ما يلي غير حوايج تقليدية وتاع زمان تاع جدودنا، ما يحبش حاجة شايحه، يحب حاجة حارة. مليحة البنات العوله وبيت الخزين، هذو بكل حوايج تاع جدودنا. وهنايا البنات صورت لكم شوية من بيت الخزين، ونقول لكم bye bye الى فيديو الجاي ان شاء الله، وربي يجبر كل من دار لي اشتراك و abonné البنات، وفي فيديو قادم ان شاء الله.